السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في ان لايف جديد ديال بارلون اوتو. كيف ما جرات العاده سور شاك ايبيزود كنحاولوا نجيبوا تيماتيك جديده اللي من بينها لا تيماتيك ديال اليوم هو موضوع خاص ديال لو تشيب تيونينغ ولا لي بواتي اديسيونيل غنعرفوا بهم كاملين، وان شاء الله الناس اللي كاع غيدخلوا يمكن لهم يسولوا لي كيسيون ديالهم كاملين فيا لي كومونتير. بطبيعه الحال غيكون معنا ان انفيتي اللي غادي يجاوب كازيمون على كاع لي كيسيون. على ديك الانفيتي معنا سي عمر طارق، c'est le directeur général de la شركة كونفور اوتو. تمام، ياك سي عمر؟ مرحبا بك مولاي. سي عمر، بحكم انك ديريكتور جينيرال في شركة كونفور اوتو، قبل ما يطلعوا عندنا لي كيسيون ديال الناس انا بدي بريباريت لك دي بيتيت سانتيز ودي بيتيت كيسيون. بغيتك تعرفنا دايوغ على لو كونسيبت ديال لو تيب تيونينغ ولا ديفيرون كاتيجوري ديالو وكيفاش داير، باسكو هاد لا طوندونس ولات ودايره واحد اللي بغينا نقولوا واحد الخبله كبيره سيرتو عند لي باسيوني دوتوموبيل. تماما. دونك الا كان ممكن تشرح لنا دو كوا يساجي. بارك الله فيك، شكرا ديجا على الاستضافه لاكوي. سي ان بليزير. الوغ تيوب تيونينغ، دونك تيوب تيونينغ كيعني لا روبروغراماسيون، تعديل ديال الموتور ديال السياره. كاين دو فاسون باش نعدلوا الموتور ديال السياره، سواء الناس كتلتجئ لا روبروغراماسيون موتور اللي كيمشي عند ان سبيسياليست كيدير لا روبروغراماسيون ديال لا كارتوغرافي ديال الطوموبيل ديالو، هذه اللي جينيراليزي الاكثريه اللي كاينه دابا حاليا في المغرب، اللي جينيراليزي في المغرب. وكاينه ان دوزيام سوليسيون اللي هي لو بواتي اديسيونيل، سي ان بتي بواتي اللي تيتزاد تيتبرونشا مع لا فواتور، اللي تا هو تيعطي ابوبخي لي ميم بيرفورمانس. دونك كاينين دو سوليسيون حاليا، سواء الواحد يلتجا لا بروغراماسيون فيا ان سبيسياليست اللي تيعدل لي لا كارتوغرافي، ولا تيشري ان بواتي اديسيونيل اللي ديجا هو معدل فيه هذاك لو بروغرام، تيجي غير تيبرونشيه وتي الطوموبيل كتعدل تتزاد لها لا بويسونس ديالها. داكور سي عمر. و بارابور لا ميثود دانستالاسيون سامبل، بحكم ان الناس كاينين واخا اون توندونس اللي ولات بزاف ولينا كنسمعوا بزاف، ولكن باقي الناس كاين الناس اللي غافلين ما عارفينش زعما كومون سا سباس كونكريتمون في كوتي سيرتو كوتي انستالاسيون. كاين اللي كيسمع تشيب تيونينغ او لي بواتي اديسيونيل تيتخلع وكيسحب لي شي حاجه دو سي كومبليك. صراحه ملي كنسمعوا تيونينغ هادي تنقول شي حاجه اللي ديستينات لي فواتور سبورتيف ولا دو لوكس باغ اكزومبل. سي فري، هو بالنسبه للخدمه ديالو سهله. دونك كاين كيما قلت لك دو سوليسيون، كاينه لا روبروغراماسيون، يسوفي تمشي عند ان سبيسياليست اللي متخصص في اللي تيدير لا روبروغراماسيون ديال لي موتور، و تيدير لك ان بروغرام سولون الطوموبيل ديالك، لا بويسونس اللي عندها، وانت شنو كتسنى من هاد الروبروغراماسيون. كاينه لا سوليسيون الثانيه هي البواتي اديسيونيل. البواتي اديسيونيل الخدمه ديالو سهله، سي ان بواتي الواحد تيشريه من عند الشركات اللي متخصصين، ويسيفي دو لو برونشي مع لا فواتور من جهه الموتور مع البواتي ديالها، وتيولي عندك هذيك لا بويسونس. سا مارش. بغينا نهضروا شويه سي عمر على لي زافونتاج ولي زانكونفينيون ديال بلوز او موان، حيت من بعد مازال غادي ندخلوا في دي ديتاي اخرين، ومام الناس اللي يلاه دخلوا غادي اطراف لي كيسيون غادي ندخلوا مازال في مرحبا. الوغ لي زافونتاج كاين بزاف، لي زافونتاج اللي الناس كيتسناو، الناس اللي تيتسناو من هذا البرودوي، لي زافونتاج ديالهم ولا كتزاد لا بويسونس ديال الموتور، تقريبا واحد 25 ولا 30% ديال لا بويسونس اللي كتزاد. كاينه ليكونومي في الكاربيرون، يعني في الغازوال ولا في ليسونس، واحد تيقتصد مني تيلتجا لا روبروغراماسيون ولا لو بواتي اديسيونيل. لافونتاج ديال البواتي اديسيونيل سي ان سيستيم لي بلاغ اند بلاي،
il suffit juste de le brancher via une prise مع البواتي ديال الطوموبيل وتعطيك هذوك لي لا بيرفورمانس لا ريبروغراماسيون شكل اخر خاص الواحد يمشي عند سبيسياليست هو اللي تيدخل فيا ان اورديناتور اون ابليكاسيون باش كيعدل لا كارتوغرافي ديال الموتور كتكون بيرسوناليزي على حسب باش كتزادوا شنو كتسنى منه بيان سور اللي تيتسنى هو كما قلت لك لا بويسونس تزاد ولا لا كونسوماسيون مي اغلبيه الناس اللي تيقلبوا على بلوس دو بويسونس و ميم طون يقتصد حتى في الكاربيون تولي الطوموبيل كتجاوب مزيان انت تريبوندي مني سوليسيتيها و ميم طون يربح شويه في الكاربيون في الاقتصاد داكور سي عمر غير باش نذكروا الناس اللي يلاه دخلوا لو لايف باقي يلاه عاد بدا باقي ماشي بزاف دابا هي ميم با 5 دقائق ولا قل كاع غير باش نذكروا الناس اللي يلاه دخلوا يمكن لهم يسولوا اي تساؤل عندهم غير هو كونديسيون يكون في الموضوع اللي كنعالجوا اليوم اللي هو لي بواتي اديسيونيل ما يعرف تيب تيونينغ اكزاكتومون سي عمر بغينا نهضروا شويه على لي زيفي ميكوني انا كنجيك نيشان كندخل في العمق صعيبه شويه لي زيفي ميكوني حيت بزاف الناس ما كيعرفوش بصراحه انا ما عرفتش لي زيفي ميكوني هو هي بلوس دافونتاج يعني كما قلت لك الواحد اللي بغى يعدل الطوموبيل بغى يزيد في لا بيرفورمانس فهمتي كاين اللي كيبغي هذاك لو بليزير دو كوندويت شاد الطريق هذيك كيبغي بلوس طوموبيل يسوليسيتيها تجاوبو في البلاصه ليفي ميكوني هو غير اللي غادي نقول هو الواحد افون دانستالي ان بواتي اديسيونيل ولا يدير اون ريبروغراماسيون من الاحسن يلتجئ لان سبيسياليست اللي غادي ينصحو دابا ليفي نيجاتيف هو هذا اللي الا مشيتي لا موفيز ادريس الا كان شي واحد زعما شي واحد اماتور ما تيعرفش ولا حيت سي كيك شوز دو سونسيبل يقدر تلعب في الموتور لو موندر ديفو ولا لو موندر الاشكال يقدر يخرج على الموتور ديالك هذا اللي نقدر نقوله الواحد يفو بيان شوازيغ لو سبيسياليست اللي غيدير لك هاد لا بروغراماسيون دايوغ راه كاينين في المغرب وسور كازابلانكا كاين دي كومبيتون بالنسبه للبواتي اديسيونيل فو شوازيغ ان بواتي اديسيونيل اللي يكون فيابل سوسيتي اللي تكون فيابل ديجا عندها ليكسبيريونس وواخا غير البواتي ما كافيش ماشي غير تشري البواتي وتجيبو خصك تشوف ان سبيسياليست اللي غادي ينصحك واش طوموبيل حيت الطوموبيل كتكون ديجا اوزي قديمه جديده ضاربه سيغتان كيلومتر لونتروتيان تا هو تيضرب غادي ينصحك واش دير هذاك لو بواتي ولا لا دونك يعني تقدر الطوموبيل مثلا قديمه والواحد يمشي يقول غنزيد ان بواتي اديسيونيل غادي نحدد يزيد هذاك لو بواتي واخا اللي في ادابتي لهذيك الطوموبيل يقدر يخرج عليها فيو الكيلومتراج ديالو في الكيلومتراج لونتروتيان بزاف د الحوايج يدخلوا في حتى ليزاج وتا لا بروغراماسيون اللي دار كما تنقول تنصح دار عند شي واحد اللي غادي ينصحو لان هذاك غادي ينصحو غادي يعرف زعما كاين تيب دو بروغراماسيون واش غادي يزيد شويه يزيد بزاف المهم انا ما غندخلش بزاف لو ديتاي في لا بروغراماسيون مي هذاك السيد غادي ينصحو يعني واش يدير ليه زعما كاين بيرفورمانس بغا واش يدير شويه حيت عاوتاني الا الواحد مشى عند اماتور ولا شي حاجه وفحال عطى لا بيرفورمانس ولا لا بويسونس اكثر ما كتستحق هذيك الطوموبيل يقدر يخرج على السيد ويخرج على الطوموبيل لان الا زاد لي في لا بويسونس الطوموبيل تقدر ما تحملش خاصها دي بلاكيت دو فران خاصها دي ديسك اللي غي سيبورتيو هذاك هذيك لا بويسونس لان الطوموبيل عندها واحد لا بويسونس انت بدلتي لها لا بويسونس عطيتيها اون بويسونس اللي كبيره عليها يعني اوتوماتيكمون خصك تبدل حتى لي بياس اللي كي فون افيك لي زامورتيسور اكزاكتومون يعني دائما الواحد يتجه للسبيسياليست سينون تولي كارثه تما هنا في الطوموبيل والسيد اللي سيسوغ سي سور وي سي بغيت نهضر لك على شويه على زعما لامباكت على لونفيرونمون باسكو ولا هذا الموضوع قبل ما نديروا اي حاجه كنفكروا ديما لونفيرونمون قبل داكور حنا قليل في المغرب اللي تنسوقوا لونفيرونمون ولكن سي فري سي كيك مالوغوزمون سي فري هو الحمد لله ملي بدات بعد الناس بدات تتوعى شويه وتتراعي لونفيرونمون مزيان بالنسبه لا بروغراماسيون ولا لي بواتي اديسيونيل ils sont pour l'environnement parce que il y a moins de consommation de le carburant donc moins المصادر ديال الطاقه راه هذا و les effets CO2 تا هما il y a moins d'émissions de CO2 d'accord donc c'est bon pour l'environnement logiquement parlant vu que كتقتصد كتكون plus d'économie donc tu as le côté de en même temps حتى في les émissions CO2 حيت الطوموبيل ما تبقاش مزيره devient plus souple il y a moins une sollicitation ناقصه في الموتور mais techniquement parlant كتولي كتجر l'air اكثر لا ما نقدرش نجاوبك سي ان كيسيون بلوس تكنيك مي جو بونس تقدر
تقدر تجر plus d'air, ouais. mais les émissions ils seront minimisées. Parce que le moteur il sera optimisé. غادي يعطينا le meilleur de ce qu'il a, ou les injecteurs seront moins sollicités. Ça علاش les constructeurs زعما ils n'interviennent pas زعما au préalable زعما lors de la construction ملي كيكون كيصنع الطوموبيل هذه علاش في الاول زعما ما يقدرش يزيد او ماكسيموم لي اوبتيميزي او ماكسيموم يديروها ديال الديبار يديروها ديك لا بويسونس ماكسيموم puissance maximale en même temps تولي plus économique. متفق هي كاين دو شوز دان كوتي le constructeur qui يمشي selon le marché يعني le marché automobile c'est d'un côté c'est économique ou d'un autre côté ça reste باش يبيعوا لي d'autres véhicules الا بغيتي لونطري د غام كتاخذ لا موتوريزاسيون صغيره بغيتي ان موديل اللي فوق منه غادي يكون plus performant mais il sera plus cher. Donc ça leur permet d'avoir une gamme complète. اما الا داروا طوموبيل وحده avec une seule performance يا اما يشري هذاك اللي لاباس عليه اللي بغى الهود غام ولا يشري هذاك اللي دونك effectivement بصح باش تكون عندهم une gamme complète une motorisation صغيره avec un prix moins cher كل ما كتزيد في لا موتوريزاسيون كتزيد في لا غام وكتزيد ça c'est d'un côté زعما كوميرسيال d'un autre côté اسمح لي سي عمر كنشوفوا بارفوا نفس العباره اللي بغينا نقولوا ديال الموتور ليتراج لي سي سي كنشوفوا باغ اكزومبل مثلا 16 3 فينيسيون باغ كونتر 16 اللي كتخرج في لا هاوت غام كتكون لا بويسونس ديالها طالعه بورتون راه لو موتور سي اكزاكتومون سا سي لو موتور هو غير لا كارتوغرافي دابا هذا هو لو رول ديال لا بروغراماسيون ولا ديال لو بوتي اديسيونيل انا كندوبلو لو كونستركتور فوالا تقدر تمشي عند الكونستركتور يديرها لك مي جو بونس با كي لو فون مي دابا كاين حاليا على الاكستيريور اون بو لو فير de manière fiable avec des garanties qui vont jusqu'à 10 ans. يعني الواحد il peut être sûr زعما لا ريبروغراماسيون ولا بالنسبه للريبروغراماسيون يعني ما يخافش زعما يقول غادي نضيع لا غارونتي كونستركتور ولا شي حاجه pouvez garder la garantie constructeur ou en même temps bénéficier de la garantie ديال هذيك لا ريبروغراماسيون qui peut aller jusqu'à 10 ans. Ça marche. وبالنسبه لا غارونتي ديال لو بواتي uniquement ça dépasse pas تقريبا بالنسبه لا غارونتي ديال لو بواتي ça va dépendre du fournisseur chaque fournisseur عنده لا غارونتي ديالو كي لا عندك 5 ans كي لا عندك 10 ans موينمون تقريبا في المارشي ديال طبيعه الحال ما كيتصنعش في المغرب هو حاليا ما كاينش يا با دو فورنيسور حاليا في المغرب كاع لي فابريكون ديال لي بواتي اديسيوني كي سون à l'étranger soit en Allemagne soit aux États-Unis, mais il y a pas mal de fournisseurs. Halien, je pense pas qu'il y a actuellement quelqu'un qui le fait, qui n'arrive à la reprogrammation. Donc la garantie, il faut l'avoir directement auprès du fournisseur. Mais pour en bénéficier ici au Maroc, il faut l'acheter aussi au Maroc. Halien, je pense pas qu'il y a quelqu'un qui le fait. Ça marche. وبالنسبة تقريبا les estimations de الأثمنة شحال تقريبا اللي كاين؟ الأثمنة ça peut aller de 2000 dirhams jusqu'à 10 000 dirhams. Jusqu'à 10 000 dirhams. كاين الباد غام كاين الموين غام كاين الهود غام. ولكن لا بيرفورمانس بطبيعة الحال غادي تكون ça va dépendre de la marque. بحال واحد اللي عنده une voiture une petite voiture citadine ما غاديش ياخذ ان بواتي ديال une voiture luxueuse ولا une grande berline. والناس كيسولوا سي عمر واش حيت لا ريبروغراماسيون ولا l'installation ديال لي بواتي اديسيونيل واش كدير اونيكمون على الديزل لي موتور اللي كيخدموا بالمازوت لا تقدر ديرها كو سوا لو موتور سوا ليسونس ولا الديزل وي غير هو ما يكونش طريقه الصنع ديالو ما تكونش كلاسيك ما تكونش فيها كاربيراتور وداكشي اللي كان خصها تكون طوموبيل كيديباس هو يفو فوار قبل واحد ما يدير اون ريبروغراماسيون ولا يزيد ان بواتي يلتجا الى ان سبيسياليست هو اللي غادي ينصحو كو سوا ايسونس ولا ديزل هو اللي بهذيك المعلومات اللي غادي يعطيه ديال الطوموبيل لاني ديالها لا بيرفورمانس ديالها لا بويسونس اللي فيها اكطويل غادي ينصحو شنو يقدر يدير سوا يزيد ان بوتي اديسيونيل ولا يدير اون ريبروغراماسيون وكيفاش غادي دير هذيك لا ريبروغراماسيون كاين بويسونس غادي يقدر يوصل بزاف د الحوايج مي الواحد ما يتسرح زعما يمشي يشري شي حاجه دابا اكثر كيمشيو يشريو دو ليترونجي فيا دي سيت انترنت اون لين دو ليترونجي سي ان بو ريسكي علاش زعما لان ما كتعرفش هذاك لو الا ما عرفتيش الا ما طلبتيش النصيحه قبل الا غير مشيتي درتي لي كوردوني ديال الطوموبيل وهادي وجبتي لو برودوي سي ان بو ريسكي مي il vaut mieux demander soit contacter directement le fournisseur ولا تشوف ان سبيسياليست ici لوكال هو انستاليه لك وبداو اللي غادي ينصحك يقول لك اشنو تجيب و ميم طون انستاليك وغادي يبقى معاك يدير معاك سويفي سا مارش باش نبقاو حيت بغينا نهضروا على واحد لا تكنولوجي جديده حتى هي اللي سمعنا بها ديال
كتسمى لا بيدال بوكس. ياك السي عمر vous êtes spécialiste déjà في هذا التكنولوجيا حاليا حنا اوني لي سبيسياليست غير باش نسولك على واش تقريبا نفس البرانسيب مع لي بواتي اديسيونيل ولا اصلا سي با لو ميم برانسيب لو بواتي ولا لا بروغراماسيون سي بلوس اون موديفيكاسيون سي اون موديفيكاسيون سي اون موديفيكاسيون ديال الموتور تنموديفيو لا بويسونس و لو كوبل ديال الموتور لا بيدال بوكس سي اون سوليوشن اللي ما تنقربوش للموتور شنو الدور ديال لا بيدال بوكس هو سي ان بوتي بواتي واحد البواتي صغير الكترونيك تيتبرونشال مع لا بريز ديال لاكسيليراتور وشنو تعطينا تيزيد في لو طون دو ريبونس ديال تنقص من لو طون دو ريبونس ديال لا فواتور يعني ملي تاكسيليري كتحس بواحد كيلكو سكوند دو روتار كنحسوا سورتو في لي فواتور اوتوماتيك لي 4x4 لي فواتور ديزل يعني ما بين ما كتبرك على لاكسيليراتور كاين واحد ثواني قلال هذاك كتحس بالطوموبيل تحركات افيك لا بيدال بوكس ملي تنبرونسيوها تنانستاليوها تتاليميني هذاك لو طون دو روتار يعني تتولي غير تتبرك لا فواتور ريبون انستونتاني يعني سور بلاص دونك حتى هي كتكون برونشي انا ما فهمتش هو جوج معايا لو بواتي وهذا داكور سي ان بوتي بواتي نوريكم C'est un système plug and play. Tu branches directement la prise. Qui va aller من بعيد انه هو هذا le boîtier. La pédale. Deux branchements fait. فيه دو برونشمون مال وفيميل غير بوغ هذا دابا شنو كنحيد تنمشي وحده لاكسيليراتور لا بريز ديال لاكسيليراتور تنحلوها تندخلوا المال مع المال والفيميل مع الفيميل وتنعاودوا نبراشيو سي كل طوموبيل السي عمر كتكون عندها كل طوموبيل عندها لا بيدال ديالها شاك فيكول حيت الطوموبيلات ماشي بحال البروغرام ماشي بحال لي بريز ماشي بحال دونك شاك بيدال مصايبه لكل طوموبيل داكور مصايبه على حساب كل طوموبيل داكور سي عمر غير باش نذكروا الناس اللي يلاه دخلوا في لو لايف ديالنا يمكن لهم يسولوا اي تساؤل زعما كي كونسيرن ولا كي سونفلوب اللي داخل في هذا الموضوع ديال لي بواتي اديسيونيل ولا كيف ما كيتعرف في المغرب لو تشيب تيونينغ ودابا اوني اون تران كنهضروا على لا بيدال بوكس واش لا بيدال بوكس سي عمر قبل ما ننسى واش ملي شرحتي لي لو كونسيبت ديال كيفاش داير دونك كتبرونشا ديريكتومون مع لو بواتي اكزيستون ديال الطوموبيل لا ماشي مع البواتي مع لا بريز ديال لاكسيليراتور اللي تناكسيليو وي تتبرونشا مع لا بريز ديالو هو عنده اون بريز البريز ديال الضو تنحلوها وتنبرونشيو تنزيدو مع هاد لا بيدال صافي تتولي اوبيراسيونيل تتكونفيغوري مع الالكترونيك ديال الطوموبيل ولا بريتا اتيليزي هذه شنو تتعطينا لافونتاج ديال هذه تتربح في لو طون دو ريبونس ديال لا فواتور كتولي كتجاوب دغيا بلو رياكتيف تتولي فيما تسوليسيتيها تتجاوب مزيانه للناس اللي عندهم طوموبيلات ثقال لي 4x4 لي فواتور ديزل او ميم طون الناس اللي كيشدوا الطريق في لا روت اوربان مثلا كتبغي ديباسي جاي شي طوموبيل من بعيد كتبغي تهرب وتدخل دغيا افيك لا بيدال بوكس عندك هذيك لا رياكتيف الطوموبيل كتجاوب كي تابوي اللي معاك اون انستونتاني تتجاوب يعني تتمكنك لانك تزيد وتدخل ترجع للطريق ولا شي واحد جاي واقف شي ستوب بغيتي تهرب يعني تتعاونك في لو ديبار او ميم طون في لي شونجمون دو رابور الي بلو فلويد oui. C'est très intéressant, c'est Omar, que ça soit la pédale box ou les boîtiers additionnels en globalité. C'est très intéressant parce que le consommateur qui a un automobile qui investit un peu, qui ربح من بعد شحال من سي هو كاين لو ايكونومي لا بويسونس كتولي اكثر الطوموبيل كتولي كترياجي دغيا دونك سي تري وتا في لا كوندويت في الكونفور وفي البليزير دو كوندويت تا هو كاين داكور دونك السي عمر باش نبقاو شويه دابا اللي بغينا نكومباريو بيناتهم لا بيدال بوكس مع لا روبروغراماسيون وي نو حيت دابا الموضوع كنهضروا اونيكمون ولا اون غروسو مودو على لي بوتي اديسيونيل الا دخلنا لا بيدال بوكس وكومبارينا اونتر لي دو تكنولوجي فيو كو انت قلتي لي ماشي بحالها في لو برانسيب لا كومبارينا بيناتهم تقريبا شنو الفرق هو اون بو با لي كومباري باسكو ماشي دي سوليسيون كل هذه سوليسيون بوحدها وهذه سون باغ كونت يسون كومبليمونتير اللي ديالهم واحد لوبجيكتيف ديالهم هو ليكونومي هذه ما تتلعبش ما عندهاش علاقه مع ليكونومي لان ما تتموديفيش الموتور يعني واخا الواحد ينستاليها دابا
لا كونسوماسيون ديالو تبقى هي الموتور كيبقى لان هو الموتور تيبقى هو كتزادش لا كونسوماسيون لا ما تزادش اللي غيزيدها هو اللي غادي يسوق الا بقيتي الا بقيتي تيدير دي زاكسيليراسيون بغيت وداكشي سي نورمال كو سوا بهادي ولا بها غتزاد لا كونسوماسيون وي سي نورمال سي تو دونك هادي سي ان كومبليمون لو بواتي اديسيونيل ولا لا ريبروغراماسيون en Allemagne ou à l'étranger الناس اللي تيديروا لو بواتي تيزيدوا لا بيدال بوكس باسكو elle complémente داكور تتعاون في لو ديبار في لي شونجمون دو رابور سي ان كومبليمون كاين اللي كيدير غير البواتي اديسيونيل تكتفي به ولكن الا زاد هادي فا سونتير لا ديفيرونس سورتو في لي ديبار داكور سي عمر عندنا اون بتيت كاستيون ديال واش هي ادابتابل بالنسبه لكاع لي فواتور ولا كاينه بالنسبه لا بيدال بوكس ولا لو بواتي اديسيونيل ils ont pas précisé ça المهم جوم كاع les deux ils sont pas خاص يكون que ce soit pour la pédale box ولا le poids additionnel خاص يكون adapté la voiture يعني adapté la motorisation le couple اللي فيها l'année الموديل يعني كاع لا بيدال بوكس elle est unique ما تتخدمش كاع الطوموبيلات تتخدم كل طوموبيل بوحدها شاك موتوريزاسيون بوحدها يعني الواحد الا بغى ياخذها خصو ياخذ لا بيدال بوكس ولا البوادي اديسيونيل ديال الطوموبيل ديالو ما ياخذش ديال اون فواتور اخرى يقول راه سي لو ميم برينسيپ لا ما تخدمش ليه وتقدر دير ليه دي بروبليم داكور غير باش نعاودوا نذكروا مره اخرى بالنسبه للناس اللي يلاه دخلوا نعم حنا كنهضروا هاد الساعه على وديت الموضوع ديال لي بواتي اديسيونيل اللي كيتعرف بلو تشيب تيونينغ و بور لانستون وصلنا كنشرحوا شويه في لا بيدال بوكس دونك كاع الناس اللي عندهم تساؤلات حول هذا الموضوع هذا يمكن لهم يسولوا في لي كومونتير وبطبيعه الحال السي عمر هنا باش يجاوب هذا مرحبا حنا اليوم نجاوبوا على كاع الاسئله اللي مازال عنده شي حاجه ما واضحاش ولا تساؤل مرحبا به كو سوا بور البواتي ولا بور لا بيدال بوكس بارك الله فيك السي عمر حيت الناس بزاف مازال كاين اللي مازال ما عارفش كاين دي سوليوشن كاين اللي عارف مي خايف داكشي اللي بغيت من لو كونستركتور لا غارونتي خايف على الطوموبيل تو كور الحمد لله دابا كاين دي تكنولوجي اللي مشاو بعاد ماشي غير في المغرب مي على ليترونجي اون المانيا وزيتازوني سي دي غروند سوسيتي اللي خدامين من شحال هادي غير حنا من المغرب يلاه بشويه بدينا تيدخل هذا الشيء دونك سي دي تكنولوجي اللي كي اكزيست دوبوي دي زاني depuis plusieurs années اللي خدامين بهم و l'étranger ils ont cette culture ديال la reprogrammation ils ont ما عندهمش هذا العائق ولا الخوف ديال الناس اللي كيديروها بشكل تلقائي الواحد كيشري طوموبيل جديده زعما اون بون فواتور زعما كيما كانت وتيمشي تيعدلها سون اوكان بروبليم سا مارش السي عمر غير بالنسبه لا بيدال بوكس واش لا بيدال بوكس دابا واش تقريبا هي لا ديرنيير تكنولوجي فهاد الشيء كاع اللي سي اون دي تكنولوجي سي اون دي تكنولوجي ديال ماشي الاخرى ماشي الاخرى مازال جايين مي باقا حاليا دابا هادشي اللي على ليترونجي وفي المغرب هنا فين زعما فين سي لا نوفوتي سي لا توندونس اكزاكتومون الا كان ممكن توريها للناس اللي ما دخلوا هي هذا هو لو بواتي ديالها سي ان بوتي بواتي هو لو برودوي هو جبتو سي سامبل سي ان بوتي بواتي الكترونيك صغيور هاد لي بوطون سي عمر ديالها هما باش كنتحكموا باش كنطفيوها ونشعلوها نقدروا نطفيوها نديزاكتيفيوها حيت كاين اللي غيبغي يخدمها ا مون دوني بغى يرجع لا بيرفورمانس عاديه ديال لا فواتور غادي يطفيها وترجع طوموبيل عاديه بغى يخدمها بغى يمشي الطريق ولا عنده ان تراجي تيخدمها ويستغلها وساشون كو هاد لا بيدال بوكس فيها واحد 3 مود دو كوندويت يعني الواحد الا كان في المدينه عنده واحد لو مود ديال المدينه لو مود سيتي باش يرولي في المدينه كان غادي يمشي الطريق كاين عنده مود سبور ولا مود سبور بلس يعني ادابتيها على حسب الطريق اللي غادي يشد واش راه في المدينه ولا شاد الطريق لوطوغوت ولا ولا سور اون روت اوربان كي ادابتيها دونك عنده لو شوا انتر 3 مود يعني سوا يديرها في لو مود سيتي pour une conduite زعما في لا فيل un mode sport في une route autoroute urbaine par exemple ولا كان شاد الطريق يديرها في المود سبور بلس اللي غتكون لا رياكتيفيتي ديالها اللي بلس يعني الطوموبيل تولي تبرك تبان لك ديكولاج sur le champ c'est vrai c'est tout à fait normal donc c'est un simple boîtier اللي صغير ديزاين ديالو خفيف c'est un produit allemand fabriqué en Allemagne approuvé par l'organisme TÜV اللي تيخدموا مع لي كونستركتور تي ابروفيو لي بيس ديتاشي ديال الطوموبيلات يعني ريان ا كراندر سي ان بواتي اللي دوز كاع لي تيست لي بلو ستريكت اون اوروب هذا جا عندنا وباش دخل عندنا حنا ما دخلنا غير حتى خدينا لي زوتوريزاسيون لي زاغريمون عاد باش جبناه وحتى فعلا بقيتيني غادي نسولك بارابور هاد الناس كيسولوا واش الى سيرتيفي دو لا بار دي اورغانيزم كي سون اللي هما كبار
و en plus de ça بغيت نسولك على واحد لو بتي سوسي اللي كيطرحوه الناس واش ملي كالطوموبيل supposons انا ديرو انستالي en permanence est-ce que شي طوموبيل شو تيطفى اوتوماتيكمون على فواتور ولا il faut impérativement l'éteindre زعما manuellement داكور نجاوبك على السؤال الاول وقيله ديال لي زورغانيزم ومن بعد بالنسبه لي زورغانيزم لا بيدال بوكس هي بروفي كما قلت لكم باغ تي يو في لورغانيزم تي يو في ودوتر زورغانيزم اللي معروفين هنا في المغرب معروفين dans المانون en Europe دونك il a passé tous les tests يعني عندنا لي زابروباسيون يعني اي واحد بغى يطالع عليهم ولا يشوفهم ما يتصل بينا ولا يجي عندنا ديريكتومون المحل في بورغون ونوريهم ليه دونك سي دي سيرتيفيكا اللي اوثنتيك ديال دي زورغانيزم اللي كبار كما قلت لك تي يو في راه تيخدموا مع لي كونستركتور تيابلو فيه لي ديسك لي بلاكيت كاع لي بيس لي بلو تكنيك ils sont approuvés par TUV و كاينه لي سيرتيفيكا ديال المغرب دونك حنا قبل ما نامبورتيو ونجيبوا هذا البرودوي اون اي باسي par des certifications طلبنا des autorisations pour l'importer c'est un produit qui touche la sécurité routière en même temps فيه l'option Bluetooth donc auprès de la NRT خصنا ناخذوا une autorisation باش ندخلوا يعني كاع هاد لي سيرتيفيكا وهاد لي autorisations عندنا disponible دونك غير الواحد باش تعرف لان البرودوي حتى هو مازال المغرب حتى دوز واحد لي تيست ودي زوتوريزاسيون عاد دخلوا عاد باش كونيكت لو سمارت فون وي كاين دو فيرسيون ديال لا بيدال بوكس كاين اون فيرسيون لي سون ابليكاسيون الواحد كيقدر يبدل لي مود غير من هاد لي بوطون بلوس والموان باش كيطلع لا بويسونس ولا يهبطها ولا كيستعمل التليفون ديالو كاينه اون ابليكاسيون تليفون كي تيليشارجيها وكتحكم ديريكتومون بالتليفون ما تبقاش تقرب البواتي لابليكاسيون لافونتاج ديالها حيت كاين الناس اللي ما تيبغوش هذا البواتي يبقى معلق حدا طابلو دو بور كاين اللي تيعجبو يقولك استيتيكمون راه زوين ديزاين يحطوا كاين اللي تيكاستريه تيديروا حدا في الجنب لتحت درك شويه ولا كاين اللي ما تيبغيش يبقى يبان اسمو مولا تنكاستريوه في ان اندروا اللي ما تيبانش وتيبقى يستعمل التليفون ديالو وزعما كيستحمل الحراره ولا زعما سوبوزون قرب شويه الموتور اللي كان لا هو ما تيوصلش للموتور يبقى غير في لابيتاك ديال الطوموبيل داكور عندنا كاين السؤال من عند فؤاد قال لك واش كي امباكتي لوتونومي ديال لا باتري لا ما تي لا اوكان امباكت سور لا باتري باسكو تيخدم مع الالكترونيك ديال لا فواتور اون فوا تقطع الموتور تمشي الضوء على لا فواتور كامله تمشي الضوء حتى على البيدال ولا كونسوماسيون اي لي تري مينيم ما عنديش اكزاكتومون كومبيان وات مي اي تري مينيم يعني انا ريان افوار كان شارجور دو تيليفون ولا اون كاميرا امباركي يعني شي حاجه ثقيله و بور لا سيكوريتي اون فوا تقطع الكونتاكت تمشي لو كورون من لا بيدال بوكس كيولي دابا لا بيدال بوكس تانتيغرا مع الالكترونيك تتولي ان كومبوزون ديال الطوموبيل قطعتي السارو تمشي الضو تترجع دير السارو ديالو تيرجع عليها الضو وتترجع في المود اللي خليتها فيه الا خليتها في المود سيتي ولا في المود سبورت تترجع للبلاصه اللي خليتها فيها يعني ما تترينساليزاش ولا تولي اشاك فوا خصك دير لا روبروغراماسيون ما تحتاجش داكور سي عمر على وديت لي سيرتيفيكا اللي هضرنا عليهم غير دابا واش كاع لي بواتي تقريبا بلوز او موان اللي كاينين في لو مارشي اكطوال في المغرب اللي داخلين دايوغ واش هما كلهم سيرتيفي بالنسبه لا تكنولوجي سيميلير لا بيدال بوكس ولا البواتي لا بيدال بوكس عرفنا باللي ديجا سيرتيفي مع لا تي يو في ياك لا تي يو في على ليترونجي او ميم طون في المغرب في لي زورغانيزم ديال لا دوان واش لي برودوي تقريبا اللي عندهم لو ميم برينسيپ بحال لا بيدال بوكس ولا لي بواتي اديسيونيل كاملين دابا حاليا ما كاينش شي سوليسيون اخرى اللي سيميلير اكطوالمون كاين على ليترونجي كاين دوت كونكورون ديال لا بيدال بوكس ديالنا مي سون با انكور امبلونتي او ماروك Mais Pedalbox, le fournisseur DTE System, c'est le numéro 1 mondial de la technologie. Donc c'est même si tu es le monde, où ils sont les plus performants, ils sont numéro 1. Ils ont d'autres concurrents. اللي مازال ما كاينينش في العالم كامل ومازال ما داخلينش المغرب داكور ما بلوز اون هاد الساعه وي الساعه داكور غير باش نعاودوا حتى انا كنشوف باللي ديجا لو ترافيك ديجا مازال كيطلع ومازال عندنا دي كيسيون اخرين مرحبا عند ناس اخرين غير باش نذكر الناس اللي يلاه دخلوا حنا كنهضروا هاد الساعه في هاد ليبيزود على وديت لي بواتي اديسيونيل اللي معروف بلو تشيب تيونينغ و اون بارتيكولاريتي كنهضروا على واحد التكنولوجي جديده حتى هي اللي داخله مع لي بواتي اللي سميتها لا بيدال بوكس بالنسبه للناس اللي عندهم كاع تساؤلات حول هذا الموضوع هذا يمكن لهم يسولوا فيا لي كومونتير عندي سؤال من عند طارق مرحبا قال لك شنو لي زافونتاج واخا كنا ديجا هضرنا عليهم الا كان ممكن مرحبا لي زافونتاج ديالهم كما قلت لو رول برينسيبال ديالها هو تتساعد الطوموبيل ا رياجير بلو رابيدمون
يعني تنربحوا جوسكا واحد تقريبا واحد 10% ديال دو بلوس في لي زاكسيليراسيون. الا كانت الطوموبيل ثقيله ولا عندها ان ديبار ثقيل سورتو في لي 4 4 لي فواتور اوتوماتيك avec la pédale box الطوموبيل elle devient plus réactive يعني غتجوب اون انستانتون اون فوا تسوليسيتيها غادي تجوب مزيانه. الا كنتي غادي في الطريق بغيتي مثلا في الدوبلاص بغيتي تدوب جاي شي طوموبيل بغيتي تدخل دغيا لا pédale box غادي تعاونك يعني لو ديباسمون va être plus rapide et plus fluide. Les changements de rapport de la vitesse, une voiture manuelle par exemple ou une voiture automatique, il passe plus rapidement. Les avantages, ça te donne l'essence au diesel, automatique ou manuel. Est-ce qu'il y a des gens qui disent que tu peux l'automatique? Ça te donne les deux, les voitures automatiques et manuelles. Où on sent la différence, que ce soit la voiture. Qui fait quel modèle? Voiture sportive, citadine, berline. كاين لا بيدال بوكس بور شاك فواتور. داكور باسكو سي عمر كنسمعوا باللي بارابور لي بواتي اديسيونيل كنسمعوا باللي خصها تكون طوموبيله جديده الا كانت كلاسيك وعندها لو سيستم ومن الاحسن ما غاديش تخدم ليه. من الاحسن داكشي علاش قلت لك كل واحد قبل ما يزيد ان بواتي اديسيونيل ولا يدير غوبروغراماسيون يسول يمشي عند ان سبيسياليست اللي هو اللي غادي ينصحو حيت كاين طوموبيلات اللي قدام لونتروتيان ديالهم ما مديورش مزيان ولا ما عندهمش ليستوريك على شي واحد اللي شاري طوموبيل دوكازيون ما عندوش ليستوريك كامل ديال فين كانت كدير لونتروتيان يعني صعيب تقدر يكونوا دي بياس اللي ما هواش ودير اون غوبروغراماسيون ولا تزيد ان بواتي اديسيونيل تقدر تخرج على الموتور. دونك من الاحسن لا فواتور نوف لان ديجا راك عارف ليستوريك ديالها مازال جديده انت اللي شريتيها تعرف شنو غتزيد فيها و ميم طون مازال لي بياس هما يي سون با انكور يوزي ديال la voiture en général, que ce soit le moteur ou la carrosserie. Tout à fait normal, oui. C'est normal. هادشي كنهضروا بالنسبه للانستالاسيون ديال البواتي اديسيونيل. بالنسبه للبروغراماسيون لا ميم شوز. C'est la même chose. Le boîtier additionnel, c'est la reprogrammation. Le boîtier additionnel, c'est un système plug and play. تشري le boîtier, تبرونشي لا بريز ديالو وانت راك خدام. La reprogrammation, ما تياخذش الوقت. Mais il est plus risqué. La reprogrammation كدار في باغ ان سبيسياليست باغ سبيسياليست ودايره كاين هنا في المغرب كاين واحد راه سور كازا سميتو باور كونسيبت وي غيكون ديجا حاضر معنا سي ان ليدر في المغرب يعني الى دي بارتنير على ليترونجي سي لو سبيسياليست زعما اللي بغى يدير لا ريبروغراماسيون موتور سي لوندروا ولا فير يعني سي كيلكان دو فيابل sa méthode la technologie parce qu'il il a tout ce qu'il faut pour faire une bonne reprogrammation. D'ailleurs, il مع nos des partenaires مع les concessions مع les championnats اللي تيداروا في المغرب يعني سي كان دو فيابل اللي الواحد الا مشى عنده كان شي حاجه ما غتدارش ولا ما عندوش لا كاباسيتي غادي يقول لك ما نديرش ماشي غادي يمشي يقول لك اجي ندير لك هادشي اللي خصو يكون نورمالمون. بغيت نهضر لك على قلتي لو ريسك في لي بواتي اديسيونيل قلتي سون بلو ريسك زعما فيهم خطر اكثر على الطوموبيل بحال لو ريسك هو في لو شوا كما قلت لك مثلا انا عندي طوموبيل بغيت نزيد ان بواتي اديسيونيل غادي نقدر نمشي لو سيت انترنيت ديريكتومون ديال لا مارك اللي عندها لو بواتي اديسيونيل غادي ندير لي كاركتيرستيك من طوموبيل عندي اون فولكسواغن باسات العام غادي يعطيني لو بواتي وي مي لو ريسك خاصني نكون متاكد بان هذاك البواتي الا جبتو راه غادي زعما نكون متاكد من الطوموبيل ديالي من لي بيرفورمانس ديالها كما قلنا واش طوموبيل قديمه جديده واش هذاك غادي يخدم ولا لا الي ادابتي لا فواتور ديالي اللي ضاربه مثلا 10 سنين ولا est-ce qu'il est adapté les voitures les peut-être plus récentes هنا فين لو ريسك في لو شوا وكيبقى عاوتاني لي فورنيسور كاين دو با د غام كما قلت راه كاين من 1000 درهم حتى ل 10000 درهم تبارك الله. عندنا لا كيسيون ديال ياسين تيقول لك واش لو تيب ديال شنو هما لي تيب ديال لي موتور ادابتي لهاد لا تكنولوجي هادي نهضروا على لي بواتي اديسيونيل اون غلوباليتي ونهضروا حتى على لا بيدال بوكس. لو تيب تيخدم اي تيب دو موتوريزاسيون كو سو سوا اسانس ولا ديزل وكو سو سوا زعما لا موتوريزاسيون واش 1.6 ولا 2 لتر شاك بواتي اديسيونيل ولا بيدال بوكس اي ديستيني لا موتور يعني بروغرامي افون مثلا لو بواتي اديسيونيل ولا لا بيدال بوكس مثلا جوجهم سي ان سيستيم بلاغ اند بلاي يعني تجي تدير لا بريز ديالك في الطوموبيل وتتبدا خدام كو سوا فور البواتي اديسيونيل ولا بور لا بيدال بوكس غير هادو كيكونوا ديجا بروغرامين يعني البواتي اديسيونيل مثلا ديال واحد الطوموبيل كيجي ديجا مصايب على حسب لي كاركتيرستيك ديال ديك الطوموبيل لا موتوريزاسيون اللي فيها واش 1.6 ولا 2 لتر واش اسانس ولا ديزل يعني جاي مصايب بروغرامي لهذيك لافوان ما تقدرش ديرو
هذاك ما تقدرش تاخذ البواتي اديسيونيل ديال اون فواتور مثلا ان 6 تركبها في 2 لتر وتركبها في 2 لتر تعطيك ما غاديش تخدم كاريمون تقدر بالاول تبان لك ما خداماش في لي فيش وداك الشيء وتقدر تخدمها ودير لك شي مشكل تقدر ما ديماريش تقدر ديماري ودير لك مشكل شي كود ديرور ولا شي تقدر يعني كاين لو ريسك هذا هو لو ريسك داكشي علاش كل واحد اللي غادي ياخذ اون بيدال بوكس ولا بواتي يفو ديريكتومون زعما يسوليسيتي ان سبيسياليست ولا ان اكسبير اللي غادي ينصحوا والحمد لله حنا اون لي زوتي on a des logiciels, on travaille connecté en Allemagne, on a les solutions. On a les solutions, on a accès à la base de données كاملة. يعني تجي عندي الطوموبيل غادي نعرفوا واش كاين بيدال بوكس ولا كاين بواتي غادي يخدم لها. ساسون كو ما كنديروش حنا لي بواتي نديرو غير لي بيدال بوكس. داكور. غير باش نذكروا الناس اللي يلاه عاد دخلوا نذكرهم بطبيعه الحال في لا تيماتيك اللي تنهضروا عليها دابا سي لي بواتي اديسيونيل لي بواتي اللي كيتزادوا في الطوموبيل باش يموديفيو لا بويسونس و ليكونومي ديال الطوموبيل الاقتصاد ديالها اي تساؤل بطبيعه الحال ممكن فيا لي كومونتير تسولونا وبطبيعه الحال السي عمر طريق مرحبا حنايا فران الخدمه ياك راح الاشاره اليوم داكور سي طريق الله يخطيك بغيت نهضر لك على لاسيورونس واش كاين اون كا زعما سينيستر واش يكون عنده امباكت ولا عنده امباكت ولا لا داكور باسكو لو كونسوماتور خص يكون عارف تقريبا كاع سي فري تكون عنده اون ايدي جلوبال على لي ريسك بروسيدي لاشا ولا قبل سي فري شي حاجه اللي معقوله بالنسبه للاسيورونس بالنسبه en ce qui concerne le boîtier additionnel je ne sais pas s'il y a actuellement une loi اللي تتكادري هذا الشيء في المغرب ما نقدرش نعطيك شي معلومه حيت حنا ما تنديروهمش يعني ما عندناش شي معلومه بالنسبه للبواتي اديسيونيل مي جو سي كو الواحد الا بدل لا موتوريزاسيون ولا لا بيرفورمانس زعما يقدر غيكون ان شونجمون سي سيغ حيت غتبدل لا بويسونس ولا موتوريزاسيون مي لاسيورونس جو نبونس با يعني في المغرب جو بونس با كو كاين زعما مي افيريفي زعما افيريفي بخي دو لاسيور هذه من ناحيه القانون ديال لاسيورونس هذه من الناحيه القانونيه من الناحيه القانونيه كون داكسيدون مثلا طرات شي حاجه الله يستر واش لا بروسيدور كيكون عندها ان امباكت هي لا بروسيدور حتى شي واحد ما غادي يعرفها يعني الا وقع شي اكسيدون لا ما غاديش تعرف الا وقع ان اكسيدون ما غاديش يجيو يقلبوا واش لا موتوريزاسيون باقا هي واش كانت فيها 110 سوفو ولا فيها 150 ما غاديش يفيريفي يعني ما غاتكونش اون فيريفيكاسيون جو بونس اون اي لوان زعما لاسيورونس تقدر تكون شي حاجه اوتر مي لاسيورونس بونس هي ريست لا ميم يعني كو سو سوا لا حيت حنا كنسمعوا باللي في لاسيورونس كيديروا اون بتيت فيريفيكاسيون كيشوفوا المعاينه ديال الطوموبيل باش يشوفوا واش فيها دي ديسبوزيتيف زايدين هذه الا بان لهم ان ديسبوزيتيف حاجه اخرى الا بان ان ديسبوزيتيف كان باين سي اوتر شوز حيت يبقى باين كو سا سوا لا بيدال سي فري هذا سي ان انكونفينيون ديال البواتي اديسيونيل كومباري مع لا بروغراماسيون نعم خصنا ما كانش امباركي كان زعما ما كانش ديسكري هو تيكون ديسكري في الموتور اون فوا تيري الكابو يبان لك تيكون حدا الموتور في تحت الكابو اون فوا تيري الكابو غادي يبان لك راه مبرونشي ملي تقدر ديزانستاليه مي بور لاسيورونس زعما في لا بيرفورمانس يعني يا اوكان شونجمون يعني عندي اون فواتور ان 6 افيك 110 سوفو عدلتها ولات 120 ولا 150 جو دي نابورت كوا لاسيورونس زعما ريست لا ميم اون كا دو سينيستر ولا شي حاجه يا با دو دونك غير نقولوا للناس يعني من ناحيه لاسيورونس يا اوكان شونجمون يعني لاسيورونس اللي غتكون عندك غتبقى عندك لان ما غاديش عاوتاني ما غاديش عندك صاروخ غتعدل لواحد لا سي نورمال تولي ديك تقريبا الاستيماسيون شحال تقريبا كتزاد في لا بويسونس غير باش نذكروا لا بويسونس افيك لو بواتي اديسيونيل عندك اونتر ا بارتير دو 20% من 20% حتى ل 30% ديال لو بويسونس اون بلوس في لا كونسوماسيون ديال الكاربيرون تقدر تربح حتى ل 15% ديكونومي entre 10 à 15% avec un boîtier additionnel ou avec une reprogrammation. داكور حيت لو طون دو دوبلاج كيكون قل داكشي لا كونسوماسيون كتنقص لا ربما تماما غير هو كما قلت لك هاد ليكونومي ديال 10% ولا 15% ولا بيرفورمانس اللي غتزاد مثلا 25 و 30% سي افوار افيك لو سبيسياليست هو اللي غادي يشوف اشنو يقدر يزيدك هو اللي غادي كونفيرمي لك شحال غتزاد واش 15% ولا 20% سولون لا فواتور لا موتوريزاسيون لاني ديالها بزاف لي كريتير اللي ما نقدرش نقول لك راه اوتوماتيكمون كاع الطوموبيلات غتزادهم 25% ولا 30% باغ اكزومبل Ça dépend de ça dépend la marque de la exactement كل voiture elle est unique ça marche بغينا نهضروا شويه على لا ديوري دو في دو موتور باسكو هذه المساله هذه كتهم تقريبا
ماشي غنقول لك نسبه كبيره وتقريبا كاع الناس كتهم لا ديوري دي الموتور. الناس غتخوف بطبيعه الحال الا كان غيزيد ان ديسبوزيتيف وغادي امباكتي لا ديوري دي العمر ديال الموتور. دونك هنا الناس غادي يرجعوا باللور يفون با سونكوراجي باش متفق معك الواحد واخا يكون الثمن اللي هو سامبوليك. اي ملي غادي يعرف راه ça va affecter sur ماشي في لي زاني افونيغ مي بيتيت دون 10 ولا 15 داكشي اللي خصو يعاود يزيد اكثر منه يصرف من مورا. سي فري سؤال مهم هو بالنسبه لا ديوري دو في دو موتور ولا سون ايتا لا بروغراماسيون ولا البواتي تي اوبتيميزي ديك لا ديوري دو في va devenir meilleure غير هو اللي غادي افيكتيها واش الموتور غادي يبقى مزيان ولا غادي يديتيريورا. ديجا هضرنا على لانستالاسيون يعني دار من عند سبيسياليست الا دار داك الشيء على حقه طريقه يعني الواحد ما عندوش مناش يخاف. حاجه ثانيه اللي كو سوا نركب ان بيدال بوكس ولا بواتي اديسيونيل ولا بروغراماسيون ولا نخلي طوموبيل غير عاديه وتنسوق ماشي شكل ماشي هو هذاك لونتروتيان ما تيدارش هو هذاك ليفيدونس ما محترمينش لي الكاربيرون ما تيدارش زعما تنخلي حتى يخوى الكاربيرون نخلي شويه يعني بزاف لي كريتير هما اكثر غادي اوندوماجيو الموتور اكثر ما غاتوندوماجيه لا بيدال بوكس ولا لو بروغراماسيون. يعني تيبقى لونتروتيان ديال الطوموبيل هو اللي مهم اكثر من هذا الشيء. يعني نركب بلا ما نركب هذا الشيء ناخذ طوموبيل عاديه نشريها بلا ما نركب فيها حتى شي حاجه ولكن الا ما تهليتش فيها درت لا فيدونج اتون نبدل لي فيلتر خفا ان سبيسياليست لي بلاكيت في الوقت ديالهم لي زامورتيسور في الوقت ديالهم اي حاجه في الوقت ديالها ما دارتش راه اوتوماتيكمون راه لا ديوري دو في كانت الطوموبيل غادا دير 10 سنين غادير 5 ولا 3 مثلا باغ اكزومبل. يعني كيبقى لونتروتيان و لو مود دو كوندويت تاعو يعني كيفاش انت كتعامل مع الطوموبيل واش طريقه السوق. انا كاين اللي تيبان لك تيسوق بواحد الطريقه اللي باين الطوموبيل ما غاديش تطول في واحد ليطا اما اللي تيسوق اون كوندويت نورمال اللي بشويه تيدوز لي رابور دوسمون الا كان اون فيل ما تيديرش دي زاكسيليراسيون بروت يعني بعقلو ما عندوش منها شي خف يعني واخا يدير فيها اللي دار ما عندوش منها شي خف. داكور دونك سوبوزون الا كان لوزاج مزيان اون فوا كاين لوزاج لونتروتيان اكزاكتومون ما عندكش منها شي خف ما عندكش منها شي خف كو سو سوا ودار لانستالاسيون. بالنسبه لي بواتي الا دارت اون انستالاسيون كوريكت ودار لو بون بواتي دونك هي نغيان. دونك ديما نعاود نكرر الواحد يتجه لان سبيسياليست والامباكت سبيسياليست ولا نعم بطبيعه الحال والامباكت على التوربو حيت اللي ذكرنا الموتور سي لا ميم شوز. يعني تيبقى هو امباكت سور لو توربو سي لو بواتي لوي ميم هو اللي خصو يكون كونفيغوري باش ما يكونش يفوت عاوتاني واحد ما يفوتش القياس اللي التوربو غادي تحملو ولا لي زانجيكتور ولا لي زوت كومبوزون خص يدار داكشي في لي نورم. داكور لو البواتي يكون مديور في لي نورم اللي غتقدر الطوموبيل تحملهم. الا الطوموبيل ما كتحملش واحد لا كاباسيتي وانا زدت اكثر اوتوماتيكمون راه كلشي غادي يمشي لو توربو لي زانجيكتور كل ما هو في الموتور وفي لا كاروسري يعني غادي تافيكتا. يعني الواحد دائما يلتجا لان سبيسياليست كما كيقول بطبيعه الحال. داكور السي عمر كنشكرك. غير باش نعاودو نذكروا الناس حيت مازال كاينين الناس اللي يلاه عاد كيدخلوا لو لايف. لو لايف مازال مستمر يمكن لكم تسولوا اي تساؤل عندكم فيا لي كومونتير. بطبيعه الحال غير باش نذكروا الموضوع ديال اليوم هو لي بواتي اديسيونيل اللي ولاو دايرين ضجه حاليا في لو موند اوتوموبيل. دونك السي عمر نهضروا على لي غارونتي بلوز او موان قلتي لي لا سيلون لو كونستركتور كاين لي بواتي هو لي غارونتي كاينه لا غارونتي كونستركتور اللي بوحدها ديال الطوموبيل اللي شي طوموبيل عنده اون سيغتان غارونتي ديال 3 ولا 5 وكاينه لا غارونتي ديالنا حنا ديال لا ريبروغراماسيون ولا ديال لو بواتي اديسيونيل ولا لا بيدال بوكس. تقريبا في اكطوالمون شحال تقريبا لا غارونتي بالنسبه لا ريبروغراماسيون peut aller jusqu'à 10 ans ولا البواتي اديسيونيل سي سولون اللي غيدير لك لا ريبروغراماسيون ولا لو فورنيسور. بالنسبه لينا حنا بور لا بيدال بوكس اون دون اون غارونتي دو 2 ans اون غارونتي كونستركتور ديال 2 ans يعني لو موندر ديفو ولا لو موندر انومالي في لا بيدال بوكس تنحيدوها و on la remplace avec une nouvelle pédale box. وهذا سي لو كونستركتور كي اسوم سيت حنا تنقولها تنفتخروا بها يعني 2 ans il y a aucun souci ou la pédale box elle existe depuis plus de 20 ans. يعني en Allemagne وفي العالم كله الحمد لله il y a pas eu de problème ولا de شي مشاكل اللي وقعوا الناس في الطوموبيلات. سي ان برودوي اللي ما خرج حتى داروا لي تيست ابروفا والحمد لله كما قلت لك راه لي ابروفي بار لي غروند اورغانيزم اللي كاينين في العالم
يعني ما خلاوه يخرج للسوق ويركب الا حتى كي فياب. سا مارش دونك ما عندوش ان امباكت بارابور لا فونت ولا شاد لوطوموبيل. اوكان امباكت. وكما قلت سي ان سيستيم بلاغ اند بلاي، يعني تديرو تتبرونشي لي لا بريز وقت شي نهار ما عجبكش بغيتي تحيدو كتحيدو. لافونتاج ديالو هو عاوتاني الا شريتي طوموبيل جديده مثلا كانت عندك اون فواتور وشريتي اون دوزيام فواتور ما تضيعش فيه، يعني تديزانستالي وتجيبوا لينا حنايا وتنديروا ليه لا بروغراماسيون على حساب الطوموبيل اللي عندك. مثلا كانت عندك اون باسات وشريتي 2 لتر وشريتي مثلا اون جولف 7 2 لتر تبقى عندك لو ميم بواتي تنعاودوا غير تنبروغراميوه لك، ما تتعاودش تشري واحد اخر، يعني لا دوغي دي ديالو طويله. سا مارش. داكور السي عمر كنشكرك بزاف. مرحبا. تقريبا على كاع لي كيسيون ان شاء الله نكون ما سخيناش بطبيعه الحال، ما سخيناش لا بيك ولا بالموضوع، ما كرهتش نناقشوا فيه، مي الوقت ما كيسمحش، الوقت ديجا محدود. الحمد لله. كنشكركم وكنشكر كاع ليكيب ديال الموتور بوينما، ونعطيكم رونديفو ان شاء الله في ان بروشين ايبيزود في موضوع جديد ان شاء الله. بقاو معنا.